عطني لاعب من لاعبين الصين. لاعبين الصين؟ تشين تشان تشون. صح عليك. المهاجم. صح عليك. الله، هذه مسابقة. إيه يا أبوي. ترى اتابعكم انا. الله يجزاك خير. الله بس خلي السؤال للاخ. معليش. سؤالنا الثاني. تمام. نفس السؤال. إيه. اقول لك عطني لاعب من لاعبين الصين. لا تجاوب. السؤال لي. تفضل. لاعبين الصين. لاعبين. ولو هم يعني ما ينحفظون الاسامي، صعبين. معروف. بس، الحارس. الحارس. حارس. شو اسم الحارس؟ تشين تشين تشا. يا حبيبي، شنو وينك وتشك؟ هو صح جاوب. يا اخي، وينك وتشك بالصين؟ لا، هو ليش؟ هو تشين تشين تشا. هسه انت خليه. قول لا اله. هسه انت لا اله الا الله. هسه انت ارجع للمنتخب الصيني او ارجع للاسامي اللاعبين، مستحيل تلقى تشك. صدقت والله صدقت. سؤال لك انت، 500 ثانية. تمام. يعني سؤال، عطني اسم لاعب صيني. لاعب صيني؟ يعني ماكو غير سؤال؟ اي، هو نفس السؤال بس هو مرتين. انطيني يعني لاعب سعودي، لاعب عراقي، يمني، عماني. عندك بحريني. اي، ام المدرب تشون تشون. وشنو وينك تحكي؟ وينك تحكي؟ مقلب مقلب مقلب. هذه مقلب. وينك تحكي؟ وينك تحكي؟ تشين كان ليون سبرينكو، وينك تحكي؟ كاميرا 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 لا خفيه، شوف اسمع عنا قدامي. ندير. ذي اتوكل والله. حبيب أول شيء قلبي. مبروك فوز. مبروك الله يبارك فوز فيك. العراقي. الله يعزك. يستاهلكم. الله يسلمك. احنا معكم. الله يعزك. يا حبيبي.